السلام عليكم متتبعين ومتتبعات قناة لمياء الفسية. اليوم ان شاء الله الصفحة عندنا الحد. بغيت نشارك معكم واحد الغديوه انا ووليداتي خفيفه ظريفه ان شاء الله. غادي نعمل الكفتة بواحد الطريقه زوينه كتعجبني، غنشاركها معكم وتابعوا معايا لا فيديو من الاول حتى الاخير. ما تنسونيش اول مره اللي غادي يشوف القناه نتاعي ما ينسانيش من لايك واشتراك، وتبارك الله عليكم فضلا وليس امرا باش تعمل فائده. وخليكم معايا وتابعوا معايا لا فيديو. اول حاجه كما كتشوفوا معايا هنا عندي الكفته نتاعي. هنا عندي واحد البصله مفرومه على هذا الشكل هذا. هنا عندي شويه د المعدنوس ومعلقه كبيره نتاع الشحمه مذوبه نتاع المعزي. على بركه الله غادي ناخذ هاد البصله اللي فرمت مزيان، غنضيفها على الكفته نتاعي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. هنا غنضيف التوابل كما كتشوفوا معايا. غادي ناخذ واحد شويه نتاع الكمون، معلقه صغيره تقريبا نتاع الكمون. غنضيف واحد شويه نتاع الملح كيبقى على حسب الذوق بطبيعه الحال، انا ما كنكثرش الملحه. هنا عندي معلقه نتاع الشحمه نتاع المعزي مذوبه، كتعطي واحد البنه رائعه في هذه الكفته هذه. هنا عندي معدنوس، غادي نشدو نقطعو قطع رقيقه كما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا. هنا بعد ما خلطت المكونات كامله اللي عندي نتاع الكفته نتاعي، غندوز دابا ان شاء الله نشكلها على شكل اصابع على هذا الشكل هذا، وكل واحد بطبيعه الحال والذوق نتاعو. من بعد ان شاء الله ما نسالي هذه الكميه اللي عندي، غندوز نشوي هذه الكفته نتاعي. انا غنديرها على الفاخر، وكل واحد بطبيعه الحال والذوق نتاعو. كاين اللي كيبغي يدخلها للفران، كاين اللي كيبغي يديرها على الشوايه نتاع الضو. المهم تابعوا معايا لا فيديو وتبارك الله عليكم. هنا كما كتشوفوا معايا غندوز ان شاء الله هاد الكفته نتاعي غنرافقها بواحد السلطه خضراء كما كتشوفوا معايا. عندي هنايا الخيار، عندي مطيشه، عندي البصله، عندي الخس، عندي شويه نتاع الزيتون اسود للتزيين. وبقاو معايا.
هنا بعد ما خلطت السلطة نتاعي كما كتشوفوا غنضيف عليها واحد شوية نتاع زيت الزيتون، واحد شوية نتاع الابزار كما كتشوفوا معايا، والملح بطبيعة الحال كيبقى على حسب الذوق. غادي نخلط المكونات كاملة اللي عندي، من بعد غادي نحطها في الصحن للتقديم ونزينها بشوية نتاع الزيتون الأسود. هنا كما كتشوفوا معايا وصلت معكم لنهاية لا فيديو نتاعي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الاقتراح اللي شاركت معكم وهاد الغديوه البسيطه نتاعي. ما تنساونيش من لايك والاشتراك والبارطاج مع الاهل والاحباب باش تعمل فائده. وتبارك الله عليكم في شي شهوه اخرى ان شاء الله، وشكرا لكم.